كانوا ايش بس اصحابنا او سمرة. سلامات. سلامات. كيفك؟ شو اخبارك؟ كويسين الحمد لله. انت شو ما تخير؟ الحمد لله تمام. شو بتسوي هون؟ انا بقرا هون اسكندراني في اليونيفرسيتي. And there's the rush. ما بتحكي عربي يعني باللهجة مختلفة شوي. ديشيك هلا هون عربتنا ديشيك عن عندي. لا ما بحكي عربي. ديشيك شوي. I cannot, I don't understand even a word. Okay. What's your name? Nicholas. Nicholas.